يا أرحم الراحمين، يا صاحبي عند شدتي، يا مؤنسي في وحدتي، يا حافظي في نعمتي، يا وليي في نفسي، يا كاشف كربتي، يا مستمع دعوتي، يا راحم عبرتي، يا مقيل عسرتي، يا إلهي بالتحقيق، يا ركني الوثيق، يا جاري اللصيق، يا مولاي الشفيق، يا رب البيت العتيق، أخرجني من حلق المضيق إلى سعة الطريق وفرج من عندك قريب وثيق، واكشف عني كل شدة وضيق، واكفني ما أفيق وما لا أفيق. اللهم فرج عني كل هم وغم، وأخرجني من كل حزن وكرب. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا منزل القصر، يا مجيب دعوة. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى الحي القيوم الذي لا إله إلا هو، أعظم العظماء، أغنى الأغنياء، أكرم الكرماء، أحلم الحلماء، ألطف اللطفاء. هو الخالق وغيره مخلوق، هو الرازق وغيره مرزوق، وهو الغالب وغيره مغلوب، وهو القوي وغيره ضعيف، وهو الغني وغيره فقير، وهو الرب وغيره مربوب جل جلاله. لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون، ولا يصفه الواصفون، ولا يخشى الدوائر ولا تغيره الحوادث. يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار، وعدد ورق الأشجار، وعدد قطر الأمطار، وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. أرأف من ملك، أجود من سئل، أعظم من قصد، أحق من عبد، أوسع من أعطى، وأجل من ذكر. إذا أطيع شكر، وإذا عصي غفر، وإذا أوذي صبر، وإذا دعي أجاب، وإذا عمل أثاب. الملك لا شريك له، والفرد لا ند له، كل شيء هالك إلا وجهه، لا يطاع إلا بإذنه، ولا يعصى إلا بعلمه. حال دون النفوس، وأخذ بالنواصي، وكتب الآثار، ونسخ الآجال. القلوب له مفضية، والسر عنده علانية. الحلال ما أحل، والحرام ما حرم، والدين ما شرع، والأمر ما قضى. لا مانع لما أعطى، ولا معطي لما منع، ولا رافع لما خفض، ولا خافض لما رفع، ولا باسط لما قبض، ولا قابض لما بسط، ولا مقرب لما باعد، ولا مباعد لما قرب، ولا ناصر لمن خذل، ولا خاذل لمن نصر، لا معز لمن أذل، ولا مذل لمن أعز. أظهر الجميل وستر القبيح، لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، حسن التجاوز، واسع المغفرة، باسط اليدين بالرحمة، صاحب كل نجوى، منتهى كل شكوى، كريم الصفح، عظيم المن، أهل الثناء والمجد. أحق ما قال العبد، وكلنا له عبد، هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء. حكمته بالغة، وحجته غالية، ومشيئته نافذة، وقدرته مطلقة، وعلمه محيط، وقوله فصل، وحكمه عدل، لا راد لفضله ولا معقب لحكمه. ربنا وسيدنا ومولانا جل جلاله خير الناصرين، وخير الغافرين، وخير الراحمين، وخير الحافظين، وخير المسؤولين، ومجيب دعوة المضطرين، أمان الخائفين، ودليل الحائرين، ورجاء السائلين، وغياث المستغيثين، سند من لا سند له، وذخر من لا ذخر له، وعماد من لا عماد له، كل شيء خاشع له، وكل موجود قائم به. من تكلم سمع نطقه، ومن سكت علم سره، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلبه. لا ينقص سلطانه من عصاه، ولا يزيد في ملكه من أطاعه، ولا يرد أمره من سخط قضاءه، ولا يستغني عنك من تولى عن أمره. السر عنده علانية، والغيب عنده شهادة، فسبحانه ما أعظمه. لا يشغله شأن عن شأن، ولا سمع عن سمع، ولا تشتبه عليه الأصوات، ولا تختلف عليه اللغات، ولا تتغلط عليه المسائل. أشرقت بنوره السماوات، وأنارت بوجهه الظلمات، وأرحم الراحمين، وأسرع الحاسبين، وأحكم الحاكمين، وخير الوارثين، وخير الرازقين، وخير الناصرين. لا ثقة إلا فيه، ولا الأمل إلا في رحمته، ولا توكل إلا عليه. تتابع بره، واتصل خيره، وعظم عطاؤه، وصدق وعده،
وبر قسمه وعمت فواضله وتناهى إحسانه وغمر فضله جميع خلقه، لا جمال إلا لوجهه، ولا إتقان إلا في صنعه، ولا نفاذ إلا لحكمه، ولا صواب إلا في قضائه، ولا حلاوة إلا في كرمه، ولا قوام إلا بتأييده، ولا سكون إلا في فنائه، ولا هناءة إلا في عطائه، ولا حكمة إلا في أفعاله وأقواله، ولا أنس إلا في مناجاته، ولا توكل إلا عليه، ولا عز إلا في التذلل له، ولا رحمة إلا من إحسانه، ولا خير إلا خيره. فإلى من نتوجه وأنت الموجود، ومن نقصد وأنت المقصود، ومن الذي يعطي وأنت صاحب الكرم والجود، ومن الذي نسأل وأنت الرب المعبود، إلى من نشتكي وأنت العليم القادر، وبمن نستنصر وأنت الولي الناصر، وبمن نستعين وأنت القوي القاهر، ولمن نتوجه وأنت الكريم الظاهر. كيف يحيط بك عقل أنت خلقته، وكيف يحصي الثناء عليك لسان أنت أنطقته؟ الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا من دعته الملبون، سبحانك ما أعظم شأنك. يا من مد إليه أكفهم السائلون، سبحانك ما أعظم شأنك. يا من تقوم السماء والأرض بأمره، يا من ينقاد السهم الذلول بحكمه، يا من يفتقر الغني والفقير إلى رزقه، سبحانك ما أعظم شأنك. يا من خضعت الأعناق لعزته، يا من توجهت الوجوه إلى قبلته، يا من اعترفت الخليقة بربوبيته، سبحانك ما أعظم شأنك. يا من له من في السماوات والأرض كل له قانتون، يا من دعا إلى حج بيته على لسان خليله فلباه في الأصلاب الملبون، يا من عكف على باب فضله العاكفون، إليه بالدعاء والسؤال يجأرون، وبرحمته في الدنيا والآخرة يتعرضون، ومن مخالفة أمره يستغفرون، وبأذيال عفوه يتمسكون. سبحانك ما أعظم شأنك، سبحانك ما أوضح برهانك، سبحانك ما أقدم سلطانك، سبحانك ما أوسع غفرانك. سبحت لك السماوات وأملاكها، والنجوم وأفلاكها، والأرض وسكانها، والبحار وحيتانها، والسادات وعبيدها، والأمطار ورعودها، والملوك ومماليكها، والجيوش ومعاركها، والديار وأطلالها، والأسود وأشبانها، كل معترف فإنك لفطرته خالق، ولفاقته رازق، وبناصيته آخر، وبعفوك من عقابك عائد، وبرضابك من سخطك لائم. إلا الذين حقت عليهم كلمة العذاب فالقضاء فيهم نافذ. يا مالكا هو بالنواصي آخر، وقضاؤه في كل شيء نافذ. إنا عائد بك يا كريم، ولم يخب عبد بعزك مستجير عائد. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا كثير الخير، يا دائم المعروف، يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا ولا يحصيه غيره أحدا، يا محسن يا منعم يا متفضل. أسألك مما كتبت على نفسك من الرحمة، ومما في خزائن فيضك ومكنون غيبك، أن تضاعف صلواتك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسائر عبادك الصالحين. اللهم أعتقنا من رق الذنوب، وخلصنا من أشر النفوس، واذهب عنا وحشة الإساءة، وطهرنا من دنس الذنوب، وباعد بيننا وبين الخطايا، وأجرنا من الشيطان الرجيم. اللهم طيبنا للقائك، وأهلنا لولائك، وأدخلنا مع المرحومين، وألحقنا بالصالحين، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وتلاوة كتابك، واجعلنا من حزبك المفلحين، وأيدنا بجندك المنصورين، وارزقنا مرافقة الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. يا واهب النعم الغزار، يا فالق الحب والنوى، يا منشئ الأجساد بعد البلاء، يا مؤل المنقطعين إليه، يا كافي المتوكلين عليه، انقطع الرجاء إلا منك، وخافت الظنون إلا فيك، وضعف الاعتماد إلا عليك، ووهن الاستناد إلا إليك. أسألك بالرحمة التي كتبتها على نفسك، وبالكرامة التي أخفيتها لأوليائك، أن تمطر محل قلوبنا سحائب برك وإحسانك، وأن توفقنا في كل حال لموجبات رحمتك وعزائم غفرانك، إنك جواد كريم غفور رحيم. هذا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.